مساء الخير، نرحب بضيوفنا الكرام وبأعضاء نادي الجسرة الثقافي الاجتماعي. موضوعنا لهذا اليوم موضوع شيق يتحدث عن مهارات التعامل مع ذوي الطباع الصعبة، ومؤكد جميعنا نتعامل مع أناس طباعهم صعبة. ضيفنا لهذا اليوم هو ضيف دائم لنادي الجسرة الثقافي دكتور أشرف أبو السعود. دكتور أشرف أبو السعود هو محاضر ومستشار تنمية المهارات والتدريب. عمل بأكاديمية السادات للعلوم الإدارية كمحاضر في العلوم السلوكية وتنمية المهارات والإدارة. انتدب لجامعة قطر كمحاضر لعاملين بديوان الأميري، وعمل أيضا بجامعة الأزهر كلية البنات كمحاضر في علم النفس. عمل أيضا كمحاضر ومستشار للجمعية العلمية للأسرة، وعمل دورات تدريبية ومحاضرات لتوعية الأسرة وتوعية الأزواج والزوجات. قام دكتور أشرف بتصميم وتنفيذ وتطبيق أكثر من 130 برنامج في تنمية المهارات الحياتية في مجالات متنوعة. قام أيضا بتصميم عدد من الاختبارات النفسية للكشف عن الشخصية، وقام بإجراء اختبارات نفسية ومقابلات مهنية مع المرشحين الجدد للعمل كضباط برئاسة الجمهورية. انتدب إلى سلطنة عمان كمحاضر في علم النفس لضباط الأمن في سلطنة عمان، وتدريبهم على مهارات الاستفادة من علم النفس وتطبيقاته عمليا في العمل الأمني. قام بإجراء اختبارات نفسية ومقابلات مهنية للمرشحين الجدد للعمل الدبلوماسي للكشف عن مدى صلاحيتهم للعمل كدبلوماسيين. ألقى دكتور أشرف العديد من المحاضرات عن السعادة الزوجية ومهارات تجنب الطلاق وتحقيق التوافق الأسري. شارك أيضا في المؤتمر العالمي للطب النفسي وتقديم بحث فيه عن أسباب ضعف الانتماء والولاء، وعمل كمحاضر في علم النفس وتنمية المهارات لتدريب المدرسين على كيفية التعامل مع مشاكل الطلاب في كل المراحل التعليمية. قام بتدريب المدرسين في مجال صعوبات التعلم على مهارات التعامل مع الطلاب ذوي الطباع أو ذوي الصعوبات في التعلم وكيفية تنمية مهارات هؤلاء الطلاب. قام أيضا بتدريب وتنمية المهارات لعدد من الفئات والتخصصات المختلفة: مديري العموم، الإداريين، المعلمين والمعلمات، المرشدين السياحيين، الشباب، الأزواج والزوجات، والضباط والدبلوماسيين. قام بالإشراف على العديد من البحوث والدراسات العلمية وإجراء العديد من البحوث والدراسات في العلوم السلوكية. له دكتور أشرف له كتاب منشور بعنوان مشكلة الانتماء والولاء. نرحب بضيفنا لهذا اليوم دكتور أشرف أبو السعود ليحدثنا عن مهارات التعامل مع الطباع الصعبة. تفضل دكتور. بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنتكلم في الموضوع بتاعنا عن مهارات التعامل مع الأشخاص ذوي الطباع الصعبة. المقصود بذوي، المقصود الأول احنا بنتكلم الأول على ظاهرة عالمية. بنتكلم عن ظاهرة، لما نتكلم عن طباع صعبة ظاهرة عالمية. يعني ايه ظاهرة انترناشونال؟ ظاهرة انترناشونال يعني ذوي الطباع الصعبة موجودين في الشرق، موجودين في الغرب، موجودين في الشمال، موجودين في الجنوب. زي ما هم موجودين في أمريكا وأوروبا، موجودين مرة في الدول العربية، موجودين في الهند. دول ذوي الطباع الصعبة، ظاهرة عالمية. الطباع الصعبة ظاهرة طولية وعرضية. يعني ايه ظاهرة طولية وعرضية؟ ظاهرة عرضية يعني لما اتكلم عن ذوي الطباع الصعبة، الأفراد اللي هم مثلا المشاغبين أو المتمردين أو النكديين أو غيره، يعني ايه موجودين بطريقة عرضية؟ يعني موجودين في الوقت الحالي بالتوازي في جميع الدول. وضحت؟ يعني ايه موجودين طوليا؟ موجودين طوليا يعني لما نيجي، عشان كده انا بقول لما دارس علم النفس ما درست التاريخ الانساني يبقى ما عرفش حاجه في علم النفس. موجودين طوليا يعني زي ما في كذابين ومجرمين وقتله في هذا الزمان، في الازمنه السابقه موجودين برضه. وضحت؟ يعني موجودين طوليا، موجودين عرضيا. مين بقى هم الاشخاص ذوي الطباع الصعبه؟ ايه هم؟ يعني ايه شخص ذو الطبع صعب؟ شخص ذو الطبع صعب يعني ايه؟ التعامل معاه بيولد توتر،
الاشخاص دول بيبقوا حاجه من الاثنين. ذات طبع حاجه من الاثنين، يا اما ان هو مضطرب نفسيا، يا اما ان هو منحرف سلوكيا او اخلاقيا. انت ممكن تلف اللوحه. ما انا مش هتلف في اللوحه عشان مش هتبين الكلام. طب ماشي اوكي. طب لو فاتك كده مش هتضايقه؟ بس انا عايز اريحكم بس كده كمان حتى كمان كده خلاص تمام كده ماشي اوكي. بس لو جيت عرضت ماشي اوكي. يبقى احنا بنقول لما تخلص كده برجعه. يبقى احنا بنقول الاشخاص ذوي الطباع الصعبه هم الاشخاص اللي التعامل معاهم بيؤدي الى توتر وبيؤدي الى نوع من الضغط النفسي او العصبي عليك انت. طب الافراد دول ذوي الطباع الصعبه ليه بنقول عليهم نوعيتهم ايه؟ هم يا اما مضطربين نفسيا او منحرفين اخلاقيا وسلوكيا. هم حاجه من الاثنين، يا اما ده يا اما ده. هنشوف نماذج بنقول الطبيعه البشريه. يعني ايه الطبيعه البشريه؟ معناها انه البشر في اي مكان في العالم لهم سمات واحده، سواء فسيولوجيه او بيولوجيه او اجتماعيه او نفسيه، ولكنها بتختلف. الناحيه النفسيه والاجتماعيه بتختلف من مجتمع الى اخر. يعني ايه الشخصيه؟ انا بعرف المفاهيم دي عشان لما اتكلم عن طبع شخص ما يبقى عارفين ايه الشخصيه. الشخصيه هي عباره عن انها تنظيم متكامل داخل الفرد لشكله، لجسمه، لنوعه، لافكاره ومعتقداته وارائه، كلها بتديله الشكل المميز والفريد في سلوكه مع البيئه. احنا ربنا اساسا بيخلقنا من ساعه ما بنتولد بنخلق مميزين. يعني ايه بنخلق مميزين؟ يعني الطفل ساعه ما بيتولد بيبقى ليه بصمته وليه شكله وليه وليه وليه. بنيجي احنا بقى نتيجه اننا نتعامل مع الاشخاص اللي زي دول المنحرفين نفسيا او عقليا، نبص نلاقيهم ان هم بيحاولوا يمسحوا شخصيتك، بيحاولوا ان هم يسيطروا عليك. ده بعض الاشخاص هنا عايزين نتكلم عن نقطتين مهمين جدا في اساس العلاقات الانسانيه، وهما الذكاء الاجتماعي والذكاء الوجداني. لان الذكاء الوجداني فيه مشكله. الذكاء الاجتماعي هو عباره عن التاكت، عباره عن اللباقه. يعني باختصار الذكاء الاجتماعي هو عباره عن ان الفرد بيتعامل بكفاءه مع الوزير وبيتعامل بنفس الكفاءه مع الغفير. بكفاءه عاليه مش بطريقه واحده. مكتسب. بكفاءة عالية وليس طريقة واحدة، وبالتالي طول ما احنا عايشين بنكتسب خبرات، ولكن قدرة الأفراد على زيادة ذكائهم الاجتماعي بتختلف وفقا للفروق الفردية، وفقا لاستعداد الفرد. في ناس ما بتتعلمش في حياتها خالص. واحد كل ما بيخطأ بيخطأ نفس الخطأ، بيكرر بيكرر بيكرر. ومن ضمن تعريفات الذكاء مش الذكاء الاجتماعي، الذكاء العام. من ضمن تعريفات الذكاء العام القدرة على التعلم من الخبرات السابقة. الذكاء الاجتماعي هو عبارة عن التعامل مع الآخرين بلباقة. الذكاء الوجداني هو عباره عن ذكاء المشاعر والاحساس. هي المشكله موجوده في ده. المشكله مش في ده. لان الذكاء الاجتماعي بيزيد معانا، بنكتسب، بنتعلم كل يوم حاجه. وفي ناس بتستفاد وفي ناس ما بتستفادش. لكن الذكاء الوجداني مشكلته في ايه؟ الذكاء الوجداني مشكلته في انه اذا ما تعلموش الفرد وهو طفل صغير، مشكلته انه بيطلع قاسي. وبالتالي ما اقدرش اجي لشخص عنده 30 سنه او 35 سنه وازود عنده الذكاء الوجداني نصيب. ما نقدرش نعمل كده. ممكن الذكاء الاجتماعي يزيد لكن الذكاء الوجداني لا. الذكاء الاجتماعي ممكن يزيد لكن الذكاء الوجداني لا. فهي مشكله الذكاء الوجداني انه، وعلى فكره مشكله العالم كله في الذكاء الوجداني مش الذكاء الاجتماعي. حساس الانسان. نعم؟ حساس، تكون حساس. مش مساله حساس، مساله الذكاء الوجداني هو مساله زي ما بقول ان هو الذكاء الوجداني ذكاء المشاعر والاحاسيس. في مشاعر ذكيه وفي مشاعر غبيه. المشاعر الذكيه زي التعاون، الموده، التراحم، مساعده الاخرين، التعاطف مع الاخرين، كل ده ذكاء وجداني في الاطار الايجابي. طب ايه الذكاء ايه هو الذكاء الوجداني؟ بيتمثل ضعف في ايه؟ الخبث. بيتمثل بقى مش في الخبث بس، بيتمثل في الخبث، بيتمثل في الكراهيه، في الغيره، في الحسد، في الانتقام، في مشاكل العالم كلها دلوقتي ما يراق من دماء ولصوص وجرائم نصب واغتيال والكلام ده كله. هي المشكله في الذكاء الوجداني. مشكله الذكاء الوجداني او انا بقول عليها المصيبه بتاعته الكبرى انه ما بيكتسبش لو فرد صغير. فالفرد اللي بيتربى في بيئه قاسيه ما بيعرفش يتعلم الذكاء الوجداني بعد كده.
ما بيعرفش يتعلم الذكاء الاجتماعي. الذكاء الاجتماعي ممكن يتعلمه، لكن الذكاء الوجداني لا. دي مشكله الذكاء الوجداني. انا بركز عليه سبب عشان لما نيجي نتكلم بعد كده على الافراد اللي هم ذوي طباع صعبه، المشكله عندهم موجوده في ده. المشكله عندهم موجوده في ضعف الذكاء الوجداني. طيب هنعرض لبعض النماذج الموجوده للافراد اللي هم ذوي طباع صعبه. عندنا كذا نموذج من الاشخاص الموجودين ذوي طباع صعبه. الفرد المتمرد. انا مضطر ان انا يعني الموضوعات كتيره. المحاضره دي انا اديتها قبل كده 3 مرات، هو عباره عن برنامج 4 ايام في 12 ساعه، فمطلوب مني ان انا الخصه في نص ساعه. لكن في نفس الوقت عايزين نوصل المعلومه المفيده، وفي نفس الوقت يبقى المجال مفتوح للمناقشه اي سؤال تحت امرك. الفرد المتمرد ده من الافراد اللي هم ذوي الطباع الصعبه. الفرد بيطلع متمرد. الفرد بيطلع متمرد نتيجه حاجه منه. نتيجه التدريب، يا اما اتربى مدلل، يا اما اتربى تربيه قاسيه. فالمدلل خد على انه كل حاجه تجيله. اللي بيوفروا الاب والام دلوقتي وابنهم عنده 5 سنين ما يقدروش يوفروه لما يبقى عنده 20 سنه، وعنده 20 سنه بقى عايز سياره وعايز وعايز وعايز. فبيبقوا واخدوا فيه من الاول ان الحاجه اللي عايزها لازم ياخدها. يا اما اتربى تربيه قاسيه، فبيحاول لما يكبر يعوض ده فبيتمرد. يبقى التمرد هنا، وبالتالي بنشوف ناس متمرده، الشباب المتمرد وكده، بنبص ان هي تفكيره سطحي. هو بيتمرد لمجرد التمرد بس. هو بيتمرد لان عايز يثبت ذاته. نوع من اثبات الذات. لو هو اثبت ذاته ولو اسرته ربته على انه يحقق ذاته من هو صغير، مش هيعمل كده هو. الاشخاص اللي بيعانوا نفسيا هم بيتسموا هم متمردين. ولكن في نوع ثاني من التمرد مرغوب. في نوع جميل من التمرد اللي هو المبدعين. المبدعين بطبيعتهم متمردين. الفرد المبدع متمرد. ليه؟ هو عايز يجدد مجتمعه، عايز يدخل افكار جديده على مجتمعه، عايز يطور مجتمعه. الفرد المبدع بيبقى كده. عشان كده المبدع، وايام الثوره البلشفيه في روسيا كانوا بيخنقوا الناس ويعذبوا الناس اللي هم المبدعين. عشان كانوا بيعاقبوا مثلا بالحكم الشيوعي. فالفرد المبدع عنده درجه من التمرد، ولكن تمرده عشان يعدل الواقع. ده الفرد المتمرد. الفرد المتمرد لما نيجي نتعامل معاه، لو انت مثلا كأب او كأم، انت بتبقى مسؤول اساسا عن تمرده. يعني بتسيبه يعمل زي ما هو عايز، او بتربيه تربيه قاسيه بتخنقه. لكن لما بيجي ساعه لما يقف على رجليه تلاقيه يرجع لك الساعه 2 3 بالليل الصبح. يقول لك انا زي التانيين، ما انت عايز دلوقتي تمسك حريته، كنت بتعمل قسوه وهو صغير، لما يقف على رجليه بيشتم. فالاب والام بيقابلوا مشكله مع ده. يبقى هنا عشان نتفادى التمرد بتاع الولاد نعمل ايه؟ يعني دايما بنقول من الصحه النفسيه حتى بين الرجل والمراه، من الصحه النفسيه ادي مساحه لابنك يتحرك فيها. ادي مساحه لابنك يثبت ذاته فيها. قد تكون اثبات الذات ده في رياضه، في قرايه، في مسابقه علميه، في اي حاجه. حتى برضه بين الزوج والزوجه، لما يجي الزوج يقول لك ايه اتمردت وكانت مطيعه وما اعرفش ايه والكلام ده كله، طب ايه اتمردت ليه؟ لما تيجي يرجع لمعاملته هو هنلاقي معاملته كانت زي الزفت. فبيبقى نتيجه بتتمرد. ادي دايما مساحه للاخر، ما تخنقش الاخر عشان يتحرك فيها. الشخص العصبي. الشخص العصبي احنا بنقول انه العصبيه لها سببين. يا اما سبب وراثي يا اما سبب بيئي. السبب الوراثي انه بتبقى موروثه من الاب والام العصبيه. يا اما سبب بيئي، وده اللي في الغالب بيكون نتيجه ضغوط ونتيجه تدليل او الحاجات دي كلها. تبص تلاقي الطفل يصرخ والدته تكون جايبه الحاجه على طول، فهو عمل رابطه شرطيه بين الاثنين، بين الصراخ بتاعه وبين الحاجه اللي بتتلبى على طول. دي مشكله. الفرد العصبي بننصح انه لما يجي فرد انت يعني ردك عليه او تفاعلك معاه لازم نحط في اعتبارنا البوزيشن بتاعه بالنسبه لك ايه؟ يعني انت لما تتعامل مع فرد عصبي زميلك غير لما تتعامل مع فرد عصبي يكون ابنك، غير لما تتعامل مع فرد عصبي يكون رئيسك، غير لما تتعامل مع فرد عصبي يكون والدك او والدتك. رد فعلك لازم يختلف في كل الاحوال. ولكن الفرد اللي هو عصبي ند ليك او زميل ليك او الحاجات دي كلها، من الافضل انك انت تكون عنده رابطه شرطيه بانك انت المناقشه في وقت تاني مش دلوقتي. لو انت مش باقي عليه بتقفل القضيه. ما تتكلمش معاه بالطريقه دي، مش مسموح. لو انت باقي عليه بتقول له نتكلم لما تهدى. ليه؟
العصبيه نتيجتها سيئه جدا. في ايه؟ العصبي لما بنسيبه يتكلم هيغلط. انت لو جريته بتتوتر وبتغلط. العلاقه هنا ضعف عن الاحترام. وضحت؟ يبقى هنا لما نتعامل الفرد العصبي بنبص اساسا هو مكانه بالنسبه لنا ايه؟ هل هو اخونا، هو ابونا، هو رئيسنا، هو ابننا او كده، وفقا لده انت بتحدد رد فعل. وفقا لده بتحدد رد فعل، ولكن ما تتبادلش الحوار مع الفرد العصبي هو بيزعق وانت بتزعق. في حاجات بتتكسر كتير. وياما العصبيه قفلت البيوت. صح ولا مش صح؟ ياما بالعصبيه بس قفلت البيوت. النوع الثالث المعاق عقليا ونفسيا. النوع ده يعني ايه معاق عقليا ونفسيا؟ انا المصطلح ده دخلت فيه في كتاب البرمجه اللغويه العصبيه. المعاق عقليا بيبقى يقول لك الطفل ده معاق ذهنيا. انا ما بتكلمش عن كده، انا بتكلم عن معاق عقليا اللي هو كبير الرشد. المعاق عقليا انك انت لما تيجي تكلمه تبص تلاقي بيتهمك بحاجات مش موجوده فيك. يعني حتى احمد شقيري قال كلمه عجبتني جدا. يعني قاعد بيقول ايه؟ بيقول انا بتكلم كلام واضح، كونك انت فهمته بمعنى غلط على نفسك مش مشكله انك انت معاق عقليا او نفسيا. فهنا المساله مساله انك انت تتعامل مع انسان جواه عقد وجواه كلاكيع وهو الحاجات دي كلها انت بتحاول تحدد العلاقه في اي اطار. وما كانش في مصلحه بينك وبينه يقطع العلاقه في الاساس. ليه؟ لان في حاجه اسمها العدوى النفسيه. المعاق عقليا ممكن يرجعك لورا. وفي علم النفس عندنا بنقول ايه؟ لما تصاحب صاحب الناجحين ما تصاحبش الفاشلين. ليه؟ لان الفاشل ممكن يرجعك لورا. لما تقعد واحد مكتئب بتواظب معاه يجي لك اكتئاب. يعني سبب الانسان ممكن يتعجب بالبرد برضه بيتعجب نفسيا. معايا حضراتكم؟ هنا السايكوباتي. السايكوباتي اللي هو مين؟ شخص سايكوباتي ده هو الاسم بتاعه الانتي سوشيال. هم في جمعيه علم النفس الامريكيه غيروا المصطلح ده. بدل ما خلوه سايكوباتي قالوا الفرد المضاد للمجتمع. الفرد ده باختصار شديد جدا عباره عن الفرد ده باختصار شديد جدا هو الفرد اللي مع ضميره ميت ممكن يعمل اي حاجه في سبيل تحقيق مصلحته. اي شيء ممكن تتخيل ممكن يعمله علشان حاجه واحده بس، تحقيق المصلحه الشخصيه بتاعته. ده الفرد السايكوباتي. مفيش عنده اعتراف للقيم ولا باعراف ولا ضمير ولا دين ولا الكلام ده. وممكن يكون سايكوباتي على فكره بيصلي، لكن هو بيتظاهر ان هو بيصلي. هو شخص ما يهموش الاخرين. بمعنى كده بمعنى تاني شخص عايش لنفسه فقط لا غير. طيب الشخص ده انت تتعامل معاه ازاي؟ تتعامل معاه ازاي؟ على فكره في حاجه في علم النفس. No response is response. يعني ايه؟ عدم الاستجابه في حد ذاتها استجابه. عدم الاستجابه في حد ذاتها استجابه. الافراد السايكوباتيين دول لازم تبعد عنهم باي شكل. لازم تبعد عنهم باي شكل. بنلاقي بعض الاسر قد يكون الاب سايكوباتي. ونبص نلاقي ابنه طلع متفوق في الدراسه. هو هنا عمل ايه؟ هو الولد هنا استعداده طيب لانه يتفوق، لكنه رفض نموذج الاب نموذج كامل. رفضه تماما. يعني حضراتكم فالفرد السايكوباتي اللي هو بيعمل اي شيء بلا ضمير وانه ممكن يعمل اي حاجه في سبيل تحقيق مصلحته الشخصيه، ممكن يدوس على اي حاجه حتى لو مراته وولاده في سبيل مصلحته الشخصيه. ده الفرد احنا نتجنب التعامل معاه. ليه؟ لان لو تلاقي لو مجرد بس مصلحتنا جت جنب مصلحته مش هتعرض. ممكن نضيع الشخص ده. الاشخاص السايكوباتيين بيتسموا بالتآمر، بيتسموا بان هم مضادين، هم اسموه في علم النفس الامريكيه المصطلح الجديد بتاعهم انتي سوشيال بيرسون، الافراد المضادين لقيم المجتمع. يعني كان المجتمع ليه قيم وتقاليد وعرف الكلام ده كله، دول مضادين ليه، بيعملوا ما يخالف القانون. ايه الفرق بين المتمرد؟ نعم؟ الفرق بين المتمرد والسايكوباتي؟ لا، المتمرد ممكن يبقى متمرد لكن عنده قيم. المتمرد ممكن يبقى متمرد عنده ضمير. ممكن انت ممكن تلاقي واحد متطرف دينيا ومتمرد. واخد بال حضرتك؟ بيحكمه ضمير، لكن السايكوباتي ده لا ضمير، لا ضميره ميت، وبالتالي اللي احنا بنقول عليه ايه؟ بيقتل بدم بارد ويأذي الاخر بدم بارد، بل على العكس ممكن لما يشوف واحد يتألم ممكن يضحك. لو اخوه بيغرق او حاجه يقول لك انا ماجي، ما لو نزلت اروح اغرق زيه. فده الفرق السايكوباتي، ممكن يبيع اي شيء في سبيل تحقيق مصلحته الشخصيه. هو عبد لمصلحته الشخصيه. طب هل ده انتقام يعني منه لانه اسباب ظروف شخصيه او هو لا هو خلق فيها؟ لا، هو السايكوباتيين بيبقوا سايكوباتيين عموما نتيجه النشأة في اسره مفككه
او نتيجه صراعات اسريه. ممكن على فكره الاسره المفككه احنا بنقول عليها عندنا في علم النفس مش شرط يبقى في طلاق الاب والام، ممكن يبقوا قاعدين تحت سقف واحد ويبقوا اسره مفككه. من حضراتكم التنشئه الغلط هي اللي بتطلع سيكولوجي. الحرمان العاطفي او الحرمان المادي بيطلع فرد سيكولوجي. من حضراتكم فهي في الاول وفي الاخر من السيكولوجي بيبقى في خلل في التربيه. الجاهل، الفرد الجاهل، يعني هنا الجاهل مش مقصود بيه انه اللي ما بيعرفش يراوده، لا مش ده الجاهل. الجاهل الفرد اللي بيعرف يراوده. الجاهل اللي هو عنده بيسلك بطريقه خاطئه او عنده معتقدات خاطئه ومتمسك بيها. يعني على سبيل المثال ناخد مثال للجهل. كان سيدنا علي يقول ايه؟ كان الامام علي يقول انه رضي الله عنه يقول ايه؟ ما ناقشت عالما الا وغلبته وما ناقشت جاهلا الا وغلبني. ليه؟ لان الجاهل بيدخله في متاهات. تجيله من هنا يجي لك من هنا، يجيله من هنا يجي لك من هنا. الجاهل كمان يشوش الافكار. بالظبط. الجاهل كمان جه في القران، ذكر في القران مع اثنين من الانبياء، ذكر في القران مع سيدنا موسى لما فرعون بيقول له انت قتلت واحد مننا. فسيدنا موسى رد عليه قال له ايه؟ ما معناه؟ كنت من الجاهلين. يبقى هنا التصرف اعتبره جهل مش بدايه وكتابه. سيدنا نوح لما قام الطوفان والكلام ده كله بيقول له ربنا ده ابني، ربنا قال مش ابنك ولا تكن من الجاهل. فهنا المساله مساله انه الجهل مش قرايه وكتابه. انا نصيحتي حاجه، الجاهل ما تدوش معاه في المشي اصلا في الاساس. ليه؟ النتيجه صفريه، ومش صفريه بس، هتجهد ذهنيا وتجهد عصبيا. اللي هو هيقول لك عليه ايه؟ مهما اتكلمت معاه مفيش نتيجه. الجهل كده. وعلى فكره ممكن تلاقي وزير جاهل. يعني لان احنا اتفقنا على ان تعريف الجاهل بالقرايه والكتابه. والجهل مش بالتعليم. يا حضراتكم نشوف مثلا الجهله كده لما نشوف مثلا بعض القنوات الفضائيه بتقدم ناس لا راحت ولا جت وكانوا في الحضيض وبقوا ما اعرفش ايه وظهروا بقى ليهم راي. دول الجهل. يا حضراتكم النصاب. الشخص النصاب ده هو عباره عن انه مشكلته في ايه؟ هنستغرب ان الدراسات كشفت حاجه عن النصاب ذكاؤه الاجتماعي عالي، السوشيال انتليجنس عنده عالي، وغالبيه النصابين بنلاقي دمهم خفيف وحكيم وهو الكلام ده كله. ولكن ذكاؤه العام اللي هو الخاص بالتفكير المنطقي واتخاذ قرار وهو الحاجات دي كلها ذكاؤه العام ضعيف. واحد دمه خفيف كده وهو الحاجات دي كلها تناقش معاه في اي موضوع عايز تلاقي قرارات كلها غلط. ده ذكاء العام اللي هو الضعيف. لكن ذكاؤه الاجتماعي عالي. من حضراتكم وبص تلاقي ان هو بيحترف عمليه النصب. هي عباره عن ايه عمليه النصب؟ ان هي حاجات هو بيحاول يشبعها ما عرفش يشبعها وهو صغير فبيشبعها بالاحتياج. وبالتالي الاب والام لما بيربوا ابنهم على الخوف والرعب بيعلموه ازاي ينافق، بيعلموه ازاي يحتاج. عشان كده بنقول لو انت عايز تطلع ابنك وتطلعي بنتك صح، كونوا قريبين منهم من هم صغيرين، صدقوهم لما يكبروا. هتلاقي ابنك لو ابنك ما حسش منك بالخوف هتلاقيه هو بنفسه بيجي يقول لك انا مشيت مع كذا النهارده، انا رحت لكذا. لكن سيب بقى قال لك انا وهو طفل بقى انا عملت كذا في الفصل، جيت روحت البيت ضربته خلاص. احنا ممكن قلم بس صغير على وش الطفل ممكن يعلم فيه طول حياته. لان فتره الطفوله ليه فتره الطفوله ما تتنسيش؟ ليه؟ كل فتره الطفوله ما تتنسيش ليه؟ لانها فتره الطفل عايشها باحساسه. فاللي بيتحط فيه كويس بيفضل طول عمره، اللي بيتحط فيه وحش بيفضل طول عمره. من حضراتكم؟ فهنا بنقول مشكله النصاب ان ناخد بالنا من الذكاء الاجتماعي العالي. الذكاء الاجتماعي العالي ممكن فرد يكون نصاب، وممكن ناس كتيره جدا. وعلى فكره عمليه النصب مش مرتبطه بالتعليم، ممكن تلاقي محتاجين ماسكين مناصب عاليه سواء في اي مكان في العالم. زي ما قلنا في الاول خالص في اول محاضره احنا بنتكلم عن ظاهره انترناشونال. الاشخاص ذوي الطباع الصعبه الافراد دول موجودين في العالم كله، مش في وطن محدد او بلد محدد. الغيور والحسد. الغيره والحسد ممكن زي ما بيقولوا ايه كده يخربوا بيوت.
واحده تغير من صاحبتها وجوزها جاب لها كذا، واحده تغير من ما اعرفش ايه جوزها جاب لها كذا. الغيره والحسد ممكن تلاقي افراد بتعمل لك مكائد لا لشيء الا انه بيحسدك حسد مرضي. كل ما يشوف حاجه ايه ده؟ لا فلان ده بتاع ما اعرفش ايه، طب وزي دي ده وزي. فهنا المساله مساله عشان كده. وعلى فكره في لغه الجسد من نظره العين انت تعرف الفرد اذا كان صافي او من جواه مش نضيف. يعني انا بقول دايما في حاجه بالنسبه للذكاء عبر تجارب طويله، في ناس من غير ما تتكلم خالص عينيها بتطلع ذكاء، وفي ناس عينيها بتطلع غباء من غير ما يتكلم، وتيجي تتكلم معاه تلاقي النتيجه فعلا صح. تيجي تتكلم معاه تلاقي النتيجه فعلا صح. العينين بتعكس حاجات كتير. هنا لما نيجي ناخد الغيور والحسود ده انت بتحاول انك انت تتجنب شره. ده اللي كل لما يجي لك بيتك ممكن يكون عمرك على الحسود ده على فكره مش شرط يكون غريب، ده ممكن يكون اخوك. ممكن يكون اخوك وحصلت من بدايه الخليقه. لما هابيل قتل هابيل بسبب انه قال طب ليه هو يتجوز احلى زوجته تكون احلى من اللي انا هتجوزها؟ قتله بسبب ده. هي المساله مساله الغيره والحسد مش محكومه بافراد. نعم ابليس نفسه بالظبط. يعني اللي طرد ابليس اساسا من الجنه وربنا لعنه اليوم الدين حته الغيره من الانسان، حته الحقد على الانسان. فعلى قد ما بنقدر هي حته القناعه انك انت لما ما بتحقدش على حد ده في راحه نفسيه. لكن حته الغل والحسد والغيره والكلام ده كله بتنعكس عليك انت بتدمرك نفسيا. الاشخاص دول لما يكون قريبك او حاجه او الكلام ده كله وانت حسيت انه بيحصل او كده، ده احنا بنعمل ايه؟ ده يعني ده كل ما يجي يدخل بيتك تسد له بشر رجيم. كده يعني. لو موجود زميلك في مكتبك او اول حاجات دي كلها بتحدد علاقتك معاه. مع حضراتكم فهي المساله مساله انه يعني في علاقات زي ما بنقول ان في افراد انت بتبقى مجبر ومضطر تتعامل معاهم. والدك او والدتك او زوجتك او ابنك او الكلام ده كله، في افراد انت تقدر تقطع علاقتك. ما تجيبش نفسك وضع كده. هنا النمام والمبرمج. الاثنين دول حبايب واصحاب. النمام والمبرمج. النمام ده على فكره والاثنين بيبقوا فاشلين. ليه؟ النمام ما عندوش اي حاجه يقدمها. فعشان كده عندنا في شغل حكومه يقول لك ايه؟ الرئيس اللي جاي جديد ده ايه نظامه؟ وعايز يعرف نظامه ايه عشان يدخل منادي المدخل. لو الراجل بينافق او بيحل نفاق او الكلام ده كله بص ايه بيمسح له جزمه وكده ويمشي يشيل له الشنطه. ممكن يكون ده موظف عادي ويشيل الشنطه الرئيس. فالنمام ده انت خليك حذر منه لسبب بسيط. ده يتقفل الباب في وشه، ليه؟ لان زي ما بينقل لك زي ما هينقل عليك. وهدي عليك كلام غلط، وهدي عليك كلام باطل. المبرمج ده عباره عن ايه؟ عباره عن ان واحد فاتح ودنه لقذورات النمامين. هنا لما بنيجي نقول على البرمجه العصبيه كانوا سالوا اينشتاين انا على صياغه التبسيط. كان سالوا اينشتاين مره فبيقولوا له ايه هي النسبيه؟ واحد بيساله. فالنسبيه طبعا عارفين نظريه معقده ما فيهاش غير 10 علماء بس في العالم. فعشان يبسطها للراجل قال له ايه؟ قال له النسبيه هي عباره انك انت لما تكون قاعد واحده بتحبها الوقت بيمشي بسرعه. لما تكون قاعد واحده بتكرهها الوقت بيمر بطيء. هي دي النسبيه. نفس الشيء انا شرحته بالنسبه للبرمجه العصبيه. البرمجه العصبيه عباره عن علم مستقل كامل. عشان تفهمه لحد NLP ده عشان تفهمه لحد محتاج وقت طويل. فلما بتسال ببساطه بيتقال ايه البرمجه اللغويه العصبيه؟ بقول البرمجه اللغويه العصبيه عباره عن الاتي. لو واحد جه عايز يحرك سين باتصال فيجي يزن في ودنه علشان يروح يأذي صاد ده يقول عمل كذا وكذا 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 وكذا. التاني زي المدب بيروح يهب في التاني لا فكر ولا عمل ولا اي حاجه زي المدب. الكلام اللي سمعه اتصرف على اساسه. مشكله المبرمج ده ايه؟ مشكله المبرمج ده انه في 3 حاجات نحققها. انه سمع. المشكله ما تبقاش من انه سمع. المشكله مش من هنا. غباؤه يتمثل في انه ايه؟ في انه صدق وفي انه اتصرف. هنا غباء. سمع وصدق وتصرف. فهنا المساله مساله اننا لازم نكون حذر من النمام وحذر من المبرمج، لان واحد بيحتال على واحد غبي، او التاني ممكن ما يكونش غبي، ممكن يكون هو بمزاجه انه عايز يسمع لكن بيتصرف بغباء. طيب اساسا نتحقق، اساسا نشوف في ناس ماشيه في الشارع وده بيكيفهم قوي انك انت عايز يسمع كلام من ده وكلام من ده. نعرف ادارات في العالم العربي كله قايمه على النميمه، مفيش شغل.
انما انت تعرف تعالى لما تيجي تقول تعريفه انسان فاضي من جوه فاشل ليس لديه ما يقدمه فبيتكلم عن زمايله. مين اللي بيحاسبه كده؟ يحاسبه هنا الرئيس. لكن لما رئيسه ما يحاسبوش ويستهوى ده يبقى هو حط بؤر الفساد. فهنا المساله مش مساله، احنا دايما بنقول حاجه في علم النفس، المكان ملوش اي قيمه الا بالناس اللي فيه. الناس اللي في المكان هي اللي بتدي معنى للمكان. فالمكان لو كان قصر وفي خراب نفسي بيبقى مكان مخروب. معايا حضراتكم؟ لو ممكن يبقى مكان محدود امكانياته ضعيفه والناس اللي فيه متعاونه ومتحابه والحاجات دي كلها، فهتبص تلاقي النتيجه بتاعته بتيجي المكان ده كويس. واضح؟ البخيل. البخيل ده مصيبه. هو بيكون مصيبه على مين؟ بيكون مصيبه على اهل بيته. فعشان كده لما تيجي واحده تتجوز بخيل تبقى حياتها جحيم. مشكله البخيل ايه؟ مشكله البخيل انه ممكن يبيع اي حاجه في سبيل فلوس. ممكن يبيع ولاد، ممكن يبيع حاجه اكتر من كده في سبيل فلوس. في طلقات كتيره حصلت، بيوت كتيره اتخربت بسبب البخل. البخل بيقفل بيوت. فهنا المساله مساله لما تيجي تسال واحد تقول لها انت مش كنت عارفه الوكيل فتره الخطوبه؟ تقول اه كنت عارفه الوكيل فتره الخطوبه. ولا يبقى تحملي. تقول لي انا قلت هتغير، قلت لها ده ما بيغيرش. ما بيغيرش، اللي فيه طبع في فتره قبل الجواز ما بيتغيرش بعد الجواز بل بيزيد. فعشان كده اللي هم الناس اللي بتبقى مثلا مقبله على الجواز والكلام ده كله بنقول لهم بننصحهم انت وانت حدد بالنسبه لك ايه الاختلافات اللي تقبلوها بينكم وبين بعض وايه الخطوط الحمراء اللي مسموح بيها بينكم وبين بعض. واحد يقول لك ما اقبلش انه يهمني. كويس جميل. ده خط احمر. ما اقبلش يبقى ليه علاقات خارجيه، ده خط احمر. بس انت فتره الخطوبه اهانك كتير استمرتي ليه؟ مفيش حاجه اسمها تشيلوا من دماغكم او اللي هيتجوزوا دول يشيلوا من دماغكم ان حد هيتغير بعد الجواز، لا بعد الجواز بيزيد. سواء هو او هي. وضحت؟ فهنا المساله على فكره البخل مش بخل فلوس بس، البخل بخل عاطفي كمان. في ناس ما تعرفش تقول لك شكرا. في ناس كده ما يعرفوش يقول لك شكرا. بخل المعلومات. نعم وبخل هو مش بخل معلومات، هو شايف ان المعلومات دي بس الكلام الشخصي هو. هنيجي لما نتكلم عن الكتوم وغير الكتوم هنشوف ده. فهنا البخيل بيبقى بخيل في كل حاجه. يعني بخيل في الفلوس، بخيل بخل عاطفي، بخيل في كل حاجه. لدرجه البخل انك انت في ناس اصلا انت تقدم لهم خدمات ما يعرفش يقول لك شكرا. تبقى عايز تديله صبغه في وشه. ليه؟ لان هو اصول لباقه يقول لك شكرا. تبقى عايز تديله صبغه في وشه. طيب هنا النقطه الخاين ده المشكله الخاين دي مشكله. كارثه. يعني الناس الخونه دول بيعتبروا مصيبه الناس اللي بيتعاملوا معاهم. على فكره الخيانه انواع. في الدراسه بتاعتي الخيانه 23 نوع. اللي بيكون في حاجه مش شرط يكون في حاجه ثانيه. يعني واحد ممكن يكون بلد لكن ما يكونش مراد. وممكن واحد يكون مراد ولا ما يكونش بلد. فالخيانه